السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين ناشطين ناشطين. نتمنى تكونوا فرحانين ونتمنى تكونوا في احسن حال ان شاء الله. رانا جبت لكم العونيات العميريات ما شاء الله عليهم، جبتهم معايا الباديه وجبتكم معايا الباديه باش تنشطوا وتفرحوا معايا. شوفوا معايا، شوفوا الخضره ديال الاشجار، شوفوا الطبيعه يا الولاد يا البنات، ما شاء الله تفتحي النفس. شوفوا ما شاء الله، العصافير تغرد والورق ديال الشجر كيهبط علينا ما شاء الله. اليوم غادي ندوزو معايا واحد الغديوه قطيبات على الفاخر والزعلوك، كلشي طبيعي. شوفوا معايا، تمنينا الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا، وإلا عجبكم كيف ديما ما تنساونيش كيف ديما. جمجموني جمجموني، واللي دخل معنا جديد ما ينساش يفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد ديالي. ونتمنى نكون خفيفه على قلوبكم، وبقاو معايا احبابي. وهانتوما خوتي خواتاتي غادي نخرجوا للطبيعه. شوفوا ما شاء الله، هذه الجريده في الدار، عاد الجريده على برا. شوفوا معايا ما شاء الله، ما احلى الطبيعه، تبارك الله ما شاء الله. هانتوما مازال غادي نصور لكم هادشي كله ان شاء الله. حنا دابا غادي نخرج عند السي عبد اللطيف، راه على برا. غادي نديروا الغديوه ديالنا على برا هنايا. شوفوا ما شاء الله، شوفوا السي عبد اللطيف فين كاين تيخندش. نصيبو طيب ليا الغدا. هانتوما شوفوا الجامع، شوفوا غير غادي نختصر لكم حتى غادي نصورها لكم كاملين ان شاء الله. شوفوا معايا النعناع، غادي نجي نقطع منه باش نصايب اتاي مشحر عميري وكيلي. شوفوا معايا تيجي ما شاء الله. النعناع طبيعي بيو، ما فيش دواء. حط الدنجال مع الفلفل وماطيش يتشوا وراه قادهم وتينش، كتشوي فيه. بغينا نديرو الزعلوك، راه شعلنا الفاخر هنايا، غير المجمر اللي ما عندناش ودرناه في الارض حتى هكا جا زوين. وخاصنا الرابوز باش الرابوز راه هذيك الغلاقه ديال البواطه كتنش. عييتي. عقوبه. قلبهم قلبتيهم ولا كتنش عليهم من قبيله؟ لا قلبهم راه غيتحرقوا. وقلبتهم. ها نتوما كتشوفوا، شوفوا معايا. جبت لينا مرت ولد عم با خبزه ديال النور وقرعه الماء مثلجه، ولكن غادي نصايب معكم الخبز ديال البنات ضروري، وغادي نحمي فيه النور. هانتوما شوفوا الخبز ما شاء الله، شوفوا مزيناتو، شوفوا الله يعطيها الخير. وهانتوما حبيباتي الخبز ديال المدينه، حيت انا كنت بغيت نجيب الخبز ديال الدار ونسيتو، جبنا غير الخبز من المخبازه. وهانتوما غنديروا الغديوه ديالنا. جبت هنا قطبان مرقدين رقدتهم في الصباح، التتبيله اللي فيتا مصايبها معاكم غادي نحط لكم الفيديو في صندوق الوصف. التتبيله كتجي رائعه البنات، كتجي زوينه. شوفوا معايا هاد القطيبات ديال العود والبريريد ديالها، غنعمروا البريريد ان شاء الله. والطعريجه حاضره معنا يا البنات. عيشوري دليت عليه شعوري. شوفوا جبت معايا طعريجه صغيره، وهنايا العطريه جبتها معايا، ولكن هي راه كاينه تنسحب واش ما كايناش. هنا الكمون ملحه وزيت العود البنات حنا نسيناه وما لقيناش هنايا، غادي نديباني غير بزيت ديال المائده. هنا عندي الملح كمون ابزار سكينجبير خرقوم كركم اللي غادي نصايب الزعلوك. وعندي اتاي غادي نعمر كاس ديال اتاي. فين درتي السكر عبد اللطيف؟ البواطه ديال السكر علاش خزنتي؟ البواطه ديال السكر. ها نتوما شوفوا كلشي كاين، عندنا السكر عندنا اتاي كلشي كاين. ها نتوما غادي نمشي نقطع شويه النعناع وشويه الربيع والمقراج، ها هو كيطيب البنات. درنا ليه هاد اللعيبه هادي هنايا وقربنا حدانا الماء هنايا حيت ما طارقينوش دابا في التيو.
وهانتوما معايا. يلا نوض عبد اللطيف باش تقطع النعناع وشويه الربيع، شويه الربيع باش نديروه في الزعلوك. نصور كيف تقطعي. ما كاين ما احسن من الطبيعه، ونتمنى تعجبكم الطبيعه هذه، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، غادي يجي زوين ما شاء الله. يلا بقاو معايا. النعناع باش ندير واحد الكاس ديال اتاي، بريريد ديال اتاي مشحرين ان شاء الله. هذه الملقمه عبد اللطيف، هذه الملقمه الملقمه زوين، نعناع طبيعي ما فيه لا دواء لا والو، والموسه هوايه راه حافي صافي. هنا بركه. هنايا النعناع، هذا النعناع باقي ما طلعش مزيان، تبارك الله الريحه ديالو عم زوينات. شميتي الريحه ديالو عبد اللطيف كي دايره؟ ريحه واعره طبيعيه سبحان الله. وهذه البنات ما عرفتش شنو هذه، واش المعطرشه ولا ما عرفتش شنو هذه ما عرفتهاش حتى هي كاينه. واحد البراد غادي يجي، ما نعاود لكمش يا حبابي. شوفوا نزيد شويه النعناع. بركه غتقادي لنا الجره. سمعتوا قال لك بركه غتقادي لنا الجرده. وهنايا اليازير، هانتوما ما قطعتوها الله ما لاحني. مع المسحافي. يلا بركه علينا. يلا وهانتوما حبيباتي الدنجال ها هو تشوى، فليفله صافي. هذه غادي نحيدها ان شاء الله، نحطها في الطبسيل هذا. ومطيشه كلشي طبيعي، كاين ما احسن من الطبيعه. صافي خصنا نزيدو الفاخر عبد اللطيف. باقا شي حاجه هنا في الشبكه، راه كاين الفاخر لداخل كاين. نزيد واحد شويه من هنا صافي. صافي حتى نقشر من حيت ديك الطريه ديال الفلفله صافي حتى نقشر ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. اللهم صل وسلم على مولانا رسول الله. غادي نعمر واحد البراد مشحر يا البنات، منعنع بطلاقم، غيجي زوين ما شاء الله. درت انايا التشليله الاولى ما حركتها ما والو، خويتها في الكاس، لان داك الكاس غادي نعاود نضيفو في اتاي في الاخر. وشللت التشليله الثانيه، عاد غادي نحركو نخلطو مزيان باش يحيد الا كان شي وسخ ولا شي حاجه يحيد. صافي انا غادي نخوي في الكيسان. شوفوا معايا احبابي، هاد الطريقه ديال التعمار ديال اتاي كتجي غزاله وكتجي زوينه، كيجي اتاي طالع وزوين. صافي غادي نضيف واحد القطعتين ديال السكر، ومن بعد غادي نزيد السكر في الاخر ملي تشحر لينا اتاي. صافي غادي نخوي الماء غليان طيب. صافي انا حطيته فوق الفاخر، غادي تشحر فوق الفاخر. ما كاين ما احسن من الفاخر يا البنات يا الولاد. شوفوا معايا غادي نخليه يتشحر على خاطره، وغادي نمشي نصايب معكم الزعلوك. خليكم معايا احبابي. هانتوما البراد البنات هو تشحر حامي سخون. نجيب السربيته بسم الله. هانتوما حبيباتي انا قشرت الدنجال والفلفله مطيشه، بقى لي غير نجيب الربيع حك الثومه. بقاو معايا البراد ديالاتي، البراد ديالاتي يا البنات. وغادي ندير النعناع واليازير والملقمه، وهذيك ما عرفتش واش المعطرشه ولا اشنو. صافي وغادي نخويا البنات داك الكاس الاول باش شللت اتاي، لان كتكبي الماء ما كتخلطيش، غير كتخليه واحد شويه كتخويه. ها هو
صافي. وغادي نزيد السكر ان شاء الله. البراد اللي نبقاو نشربو ونعاودو، لان اتاي تيجي غزال ما شاء الله زوين. ضروري غادي نزيد شي حبه ديال السكر. غادي نذوق دابا. بسم الله. غادي نزيد يعني وحده من قوس منها. ما كنحبش نيت يكون حلو اتاي. صافي غادي نخلطو ونخليه حتى طلق القامه ديالو. شوفوا اتاي، شوفوا الكشكوشه الرزايه البنات، شوفوا معايا. صافي غادي نخليه ان شاء الله بين ما شوينا الطيبات. غنغطيو كما تيديروا لي الناس ديال زمان، كانوا تيغطيو البراد. خليكم معايا احبابي. عبد اللطيف قطع لي القزبر ومعدنوس. شوف عبد اللطيف، هذا قزبر، ها القزبر ها هو، ها هو. غادي نديرو في الزعلوك. كلشي طبيعي حبيباتي. صافي قطع هنايا معدنوس عبد اللطيف هنا. صافي بارك. لا زيد شويه معدنوس. يلا ها صافي بركه. شوفوا البنات، طريو زوين، دمو على خدو كما كيقولوا. يلا هو معايا. غنقطعوا القزبر الربيع، قزبر معدنوس. هاد الشقه البنات العشوائي راه يطلع لذيذ وبنين. شقاه والله، احسن ما تبقاي تقادي وتصاوبي. ريحة القزيبرات شي الريحه كي دايره عبد والمعدنوس. اللطيف، ريحه طبيعيه زوينه. غادي نحك هاد الفريعات ديال الثومه. واحد الزعلوك غادي يجي زوين. هي حاجه ناقصه البنات، ناقصو زيت العود، زيت الزيتون. انا ما جبتوش، سيناه وما لقيتوش هنا في الدار. 3 فصوص ديال الثوم محكوكين. غادي ندير الزويته، هي زيت العود زعما. هو الزعلوك راه كيمشي مع غير زيت العود. شحال خوتي ديال الزيت؟ جوج معالق كبار. نضيفوا المليحه حسب الذوق. كمون تحميره، بابريكا معلقه صغيره، خرقوم، كركم نص معلقه، ابزار 4 معالق، الهريسه هي ما جبتهاش، تجي في الزعلوك زوينه، سكينجبير 4 معالق، تيجي مار تا هو، كطروش
صافي غادي نخلط. ما جبناش الغلاقه ديال عبد اللطيف، الغلاقه ديالها بانت لي بحال ما كايناش، وسط شي حاجه شي دغشش ما قلبتوش. غادي نجيبو غير طفسيل باش نغطيو. صافي صافي انا حطيته فوق البوطه، نقلب على واحد المغرفه ديال العود، جبتها باش نحركو وباش نمعك داك الدنجال. عرفت فين درت. صافي حبيباتي، هو جاب لي عبد اللطيف مغرفه اخرى. صافي غادي نخليه على بوطه مهيله، نغطيه بواحد الطبيسيل ونضيف ليه واحد شويه الماء، شويه الماء غليان، ونخليه يطيب على عافيه مهيله. صافي غادي نغطيه بهذا الطبسيل هذا. خليكم معايا احبابي. وهذا هو الشكل النهائي ديال القطبان. شوفوا معايا، والخبيزات، الخبيزه ديال المدينه مع الخبيزه ديال الباديه، ما شاء الله كلشي طبيعي. وها الزعلوك يا البنات جا شهوه منه. والبراد ديال اتاي ما نعاودش لكم يا البنات على اتاي كيف جا، ما شهيتكم فيه. وهذه هي الكليسه ديالنا وسط الشجر، وسط الطبيعه، وسط سمحوا لي يا البنات تراجلت بالفرحه. هانتوما يلا سي عبد اللطيف خوينا شي كاس ديال اتاي. يا الله، بسم الله. بسم الله. شوفوا اتاي برزتو. بغيتي تزيد الثالث ديالنا حنا عجوج. زيد الثالث. زيد الثالث يلا يا ربي. يكون شي حد ثالثنا يا ربي. يلا نتمنينا الاعجاب ديالكم هاد لا فيديو هذا وهاد الطبيعه هذه. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش كيف ديما من اللايكات، من الجمجيم، جمجيموني جمجيموني.
واللي دخل معنا جديد ما ينساش يفعل الجرس باش يوصلك كل جديد ديالي. ونتمنى نكون خفيفه على قلوبكم، ونتمنى تنكون نجيب لكم شي حاجه زوينه بتشجيعاتكم اخوتي وبدعمكم ليا. نبقى نصور لكم في الباديه، شوفوا معايا ونتمنى تعجبكم الباديه وهاد الطبيعه هذه. والسلام عليكم الى فيديو قادم، مع السلامه.